Khalid and the key، Khalid and the key، خالد والمفتاح، خالد والمفتاح. يقول read the story and answer the questions، اقرأ القصة واجب على الأسئلة. عندنا سؤال بالمستهل هنا يقول لي why did Uncle Rashid، why did Uncle Rashid take Khalid and his father home؟ لماذا عم رشيد، لماذا العم رشيد أخذ خالد وأبوه إلى البيت؟ ليش أخذهم؟ راح نشوف، نقرأ القصة أعزائي. يقول one day، في أحد الأيام، Khalid went fishing with his father، يقول خالد ذهب لصيد السمك مع والده. when they got to the beach، when عندما هم ذهبوا إلى الساحل، إلى شاطئ البحر، Uncle Rashid's car was already there، يقول سيارة العم رشيد، سيارة عم رشيد، طبعا هذا s للتملك، s للتملك. Uncle Rashid's car was already there، يقول سيارة عم رشيد كانت هناك، كانت لتوها هناك، يعني وين؟ على ال beach، على الشاطئ، على الساحل، العفو. He was waiting for them on his boat. He was waiting for them on his boat. يقول هو كان ينتظرهم في قاربه أو على قارب، boat، boat، هذا ال boat قارب. طيب، Khalid's father، أبو خالد gave Khalid، أعطى خالد the car key، the car key، مفتاح السيارة، يعني سويتش السيارة، أعطاه مفاتيح السيارة. ايش قال له؟ look after this، look after this، قال له يعني اعتني بهذا. look after يعتني به، look after يعتني به، قال له اعتني بهذا، يعني دير بالك على هذا المفتاح. please، الرجاء خالد. He said، هو قال، I'll be busy، أنا سوف أكون مشغولا. don't lose it، don't lose it، لا تفقده، يعني دير بالك لا تضيعه. don't lose it، لا تفقده، لا تضيعه. No dad، no dad، كلا يا أبي. said خالد، قال خالد. He put the key round his neck، he put the key round his neck on some string. يقول هو منو هذا؟ خالد. وضع المفتاح، هذا المفتاح، round his neck، حول عنقه، neck عنق، round حول عنقه، on some string بخيط، ربطه بخيط، string خيط، خلاه بخيط، خلاه round his neck حول عنقه. They sailed out to sea and Uncle Rashid and Khalid's father started fishing. يقول they راحوا، منو راحوا؟ الجماعة، they هم، the sailed أبحروا بعيدا، to sea إلى البحر، and Uncle Rashid and his father started fishing، وبدأ منو؟ عم رشيد وأبو خالد بدأوا بالصيد، صيد السمك. لاحظ هنا هاي الصورة، يقول خالد put the key round his neck، خالد وضع المفتاح حول عنقه، حول عنقه. I've caught one، I've caught one، said Uncle Rashid، لقد اصطدت واحدة، لقد اصطدت، هم يصيدون سمك، فايش قال؟ I've caught one، لقد اصطدت واحدة، يعني سمكة واحدة، هذا المقصود أعزائي. said Uncle Rashid. Me too، وأنا أيضا. said Khalid's father، قال أبو خالد. They both، هم كلاهما، caught اصطادوا، two more، اصطادوا شنو؟ اثنتين، اكثر، اثنتين، يعني اصطادوا اثنتين اخريين، يعني بعد اصطادوا اكثر، يعني صار عندهم حوالي اربعة. then ثم، help quickly خالد، help quickly خالد، help me، this one is huge. هذا شنو؟ ابو خالد ايش قال؟ help المساعده، النجده، ساعدني، quickly بسرعه يا خالد، help me ساعدني، this one is huge، هذه هنا ال one ترجع على السمكه، this one هذه الواحده او هذه، is huge ضخمه، ضخمه، لان جاي جورج يشوفها ضخمه. خالد helped his father pull the huge fish into the boat. خالد، يقول خالد ساعد ابوه في سحب the huge fish السمكة الكبيرة into the boat الى القارب، الى القارب. تلاحظون هذه هنا، وين هاي الصورة؟ هاي تساعده، دي يساعده، دي يسحبون السمكة الى القارب. تلاحظون اعزائي. Okay, said Uncle Rashid. Okay، حسن، said يعني تمام، شغله okay. Said Uncle Rashid، قال العم رشيد. That's enough fish، هذا يكفي من السمك، هذا كافي، كافي السمك. Let's go back، لنعد، لنذهب عائدين، لنذهب عائدين، خلينا نرجع. Go back، لنرجع، دعونا نرجع. They sailed back. هم طبعا هم وين يصيد؟ يصيد بعرض البحر، هذا الحكي هم هنا بالقارب، فهم وده يرجعون، رجعوا. بس ايش قال له؟ راح يبحرون راجعين، راح يبحرون. They sailed back، هم ابحروا عائدين، to the beach، الى الشاطئ. Khalid's father said، ابو خالد ايش قال؟ The key, please, Khalid. المفتاح رجاء خالد، اعطيني اياه. Khalid put his hand to his neck، خالد وضع يده على عنقه. It's، ايش قال؟ It's gone, it's gone, it has gone، يعني مضارع تام. It's gone، لقد اختفى. The key is gone, the keys يعني has gone، المفتاح قد اختفى. I've lost it، أنا قد فقدته، قد أضعته. He said، هو قال. Oh no، oh كلا. لاحظوا هنا خالد helped his father، خالد ساعد والده، pull the huge fish into the boat. هنا هاي العبارة، ساعد أبوه في سحب السمكة الكبيرة. وهنا أحدهم عم رشيد، وهنا عم رشيد وأبو خالد، وهذا خالد هنا ومضيع المفتاح اللي بعنقه، وراها راحوا للشاطئ. They looked inside the boat، هم نظروا داخل the boat القارب، and on the beach، وعلى الشاطئ، يعني نظروا، فتشوا داخل القارب وعلى ال beach وعلى الساحل. They looked into the sand، هم النوب وين نظروا او فتشوا؟ النوب فتشوا in the sand، الرمل، sand رمل، near the car، بالقرب من السيارة، الرمل هذا الواقع، هم قلبوا الرمل يشوفون، يدورون على المفتاح. The key wasn't there، ولكن لا، المفتاح لم يكن هناك، غير موجود. I'm sorry، إنني آسف، Dad، يا أبي، said خالد، قال خالد. I am very sorry، إنني آسف جدا. Alright, Khalid, alright, Khalid، حسنا يا خالد. Don't worry، لا تقلق. Alright، لا بأس يا خالد، لا تقلق، لا عليك. Said his father، قال أبوه. I have another key، أنا أمتلك مفتاحا آخر، at home، في البيت. Perhaps the fish has eaten it. هاي نكتة طبعا. Perhaps، ربما، the fish، السمكة، قد أكلته. قد تكون نكتة قالها أو مو نكتة، على كل يقول ربما السمكة قد ابتلعته أو أكلته. Eaten it, has eaten it, said Uncle Rashid، قال العم رشيد. They all laughed. لا، نكتة هنا. They all laughed، هم جميعا ضحكوا. Right, let's go home. حسن، يعني right، والآن لنذهب إلى المنزل، إلى البيت. رشيد said، قال رشيد. We will come back for your car tomorrow. سوف نأتي إلى سيارتك غدا، لأن السيارة عافوها، وهذا ال switch ضيعوه. ايش قال له؟ We will come back، احنا سوف نعود، for your car tomorrow، يعني يقول السيارة ما عليها شيء، هي على الشاطئ، باكر احنا راح نرجع على سيارتك. Khalid's mother was very pleased. أم خالد وكانت very pleased، مسرورة جدا، with the big fish، مع بالسمكة الكبيرة. I'll cook it for dinner. أنا سوف أطبخها، سوف أطبخ السمك. It عائدة للسمك، أنا سوف أطبخها for dinner، للعشاء. She said، هي قالت. Can you cut it up؟ هل يمكنك أن تقطعها؟ Please، رجاء خالد. Yes, Mom، نعم يا أمي. Said Khalid sadly، قال خالد بحزن، محروق قلبه بحزن خالد. Don't worry, said his father. أبوه قال له خالد لا عليك. Don't worry، لا تقلق. It was only a car key، إنه مجرد مفتاح سيارة، switch سيارة. Now cut up the fish، والآن قطع السمك. Khalid was cutting up the fish، خالد كان يقطع السمك. When suddenly، عندما فجأة، he stopped، توقف. Dad, Dad، يا أبي، يا أبي، he shouted، هو صرخ. I found something, I found something، لقد وجدت شيئا ما.